السلام السلام البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. اليوم جيتكم مشروب الشوكولا الساخن، نجمو تحضروه لولادكم، نجمو تحضروه même ليكم نتوما، راح يجي بنين بزاف. شنحتاجو فيه؟ نحتاجو فيه زوج كيسان تاع حليب يكونوا باردين، راح نزيد عليهم ملعقة كبيرة تاع كاكاو. ونزيدو عليها ملعقة صغيرة نتاع نشا مايزينا. وراح نزيد عليها ملعقة كبيرة، ما تكونش معمره بزاف، شوية برك نتاع السكر العادي. نخلطو هنايا كلشي بارد في بارد، وندوها للنار تكون هادية، ونقعدو نخلطو فيها حتى نشوفوها بدات تتقال شوية، نقلعوها على النار. هنايا بعد ما شفناها بدات تتقال شوية، قلعناها على النار، وراح نزيدو عليها الشوكولا. الشوكولا لكم الاختيار، نجمو ديروا كيفي نتاع الشوكولا بالحليب، وتنجمو ديروا الشوكولا السوداء، لكم الاختيار. راح نديرها هكا مع الخليط نتاعي، المشروب نتاعي، ونخلط دوك الشوكولا تذوب مع الخليط، لان الخليط راه حامي شوية. نخلط، نعاود نرجعه للنار يبدا يتقال غير شوية، ونقلعه، وهكا المشروب نتاعنا يكون واجد. ونقدم المشروب نتاعنا في كيسان كيما تحبوا، كاس كيما هكا كبير كيما تاعي، ولا كيسان صغار، نتوما واش تحبوا. وبالنسبة للتزيين راح نديرو الشوكولا، انا اختاريت شوكولا نربيها من الفوقه، وانتم عليكم الاختيار، تنجمو ديروا crème chantilly، طلعوها بالماء ولا بالحليب وتزينوا بها من الفوقه الكاس تاعكم. لكم الاختيار في التزيين. الى عجبكم الفيديو خلونا like و commentaire وبارطاجوا لحبابكم جماعة، وشكرا على المشاهدة. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.